نعرفوها مباراة اجوار، مباراة صعيبة، نصف نهائي كاس افريقيا. يظهر لي فريق حمامات كان حاضر اليوم 100% من امكانياته. الشوط الاول خذينا بزمام الامور من début de match وبدينا بداية قويه، وبعدين صار relâchement شويه، هذيك de manque de concentration شويه. بعدين دخلنا في الشوط، حكينا مع بعضنا في les vestiaires، قلنا يلزمنا ندخلوا entame deuxième mi-temps باهيه. هذاك اللي صار، الحمد لله. ترشح للنهائي مش بالساهل ضد فريق حمامات. نشكر اصحابي الكل اللي اليوم عدوا مباراة كبيره، ونقول لهم ان شاء الله حظ سعيد في مباراة النهائي. عندنا نهار راحه، نحضر ان شاء الله للفايز بين الزمالك والهليوبوليس. ان شاء الله حظ موفق للترجي، ومرة اخرى ان شاء الله بالتوفيق. بالنسبة الطاقة التي لعب بها فريق الترجي التونسي، هل 100%، 80%؟ بماذا تقدر هذه النسبة؟ والله احنا كل مباراة نلعب ب 100% من امكانياتنا. يظهر لي ما فما حتى حد اليوم قصر في المباراة، الناس كلها عطت مجهود كبير، الاولاد الكل ما قصروش، الناس كلها عدت مباراة كبيرة. نشكرهم مرة أخرى أصحابي. كما قلت أنت معناتها 90 ولا 80 ولا 100%، احنا عملنا 100%، وكل مباراة لازمنا نقدموا معناها مردود كبير باش نجموا نفوزوا ونجموا كل مباراة معناتها تنجم تكون مباراة لصالحنا ان شاء الله. تقول آخر كلمة للجماهير الترجي اللي ساندت أنيس المحمودي في غيابه على بطولة الأندية البطلة في الناظور مؤخرا؟ والله هذيك البطولة هذيك ما لعبتش، فما ظروف واتات ما لعبتش، صفحة وتويناها. توا احنا فزنا بال super coupe، ومازال توا بطولة افريقيا، كاس الكؤوس هذيا يلزمنا نفوزوا بها، باش نعملوا المجهود الكل باش نجم نفوزوا، واللي مكتب به ربي ان شاء الله تو يصير. ان شاء الله يكون الكاس هذا حليفنا، ومرة اخرى يعطيكم الصحة جمهور الترجي اللي سندتونا. شكرا.